وطبعا بمناسبة احنا في ايام الحج وايام مفترجة، احنا عايزين تسمعنا حاجة للحج. تمام اكيد طبعا. بالراحة كده وبهداوة ومالناش دعوة بتوع المهرجانات. ماشي. وديني سلامي يا رايح للحرم، وادعيلي وسلم لي على هادي الأمم. وديني سلامي يا رايح للحرم، وادعيلي وسلم لي على هادي الأمم. انظر للكعبة يا محلاها نور وجلال يغشاها، يحرسها يا ربي ويراها، اذكرني أمامها وادعيلي يا ساعي بهن من الصفا للمروة، يا شارب من زمزم اتذكرني بدعوة، يا ساعي بهن من الصفا للمروة، يا شارب من زمزم اتذكرني بدعوة، يا طالع على جبل الرحمة، يا ماشي في وسط الزحمة، اطلب من مولاك الرحمة واسأله الرضا وادعيلي هنيئا هنيئا يا رايح للهادي، حب النبي محمد ملا كل فؤادي. هنيئا هنيئا يا رايح للهادي، حب النبي محمد ملا كل فؤادي. ادخل من باب السلام بتأدب واحترام، سلم على طه التهام واسأله الرضا وادعي